إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الصبح كان ماشي على إجريه وعين الله حوله. سمونا الفاتحة على روحه. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين يا رب العالمين. الله يرحمه. الله يرحمك يا أبو أدهم، ويجعل مسواك الجنة يا رب. لكل أجل كتاب، سبحان الحي الذي لا يموت. يا عباد الله، وحدوا الله. لا إله إلا الله. فاز ونجا من وحد الله. عيونك يا ابو ادهم. اسمعوا يا رجال، روحوا جيبوا التابوت لهون. إذا كانوا هن قبضايات وسكرتاوية يجوا ياخذوا تابوت أخوهم. يلا! مختار، بترجاك يا مختار. هذا الحكي بيناتنا يا فتحي. موجه عليك الله ومحمد رسول الله. لا إله إلا الله، اللهم صل على الحبيب. شو بدك؟ كرمال خاطري يا مختار، كرمال العشرة اللي بيني وبينك، كرمال الخبز والملح. موجه عليك الله ومحمد رسول الله وكل الأولياء الصالحين. لا إله إلا الله. قل من الآخر شو بدك؟ خلينا ندفن المرحوم ونواريه ترابه، هالمسكين ما له ذنب. عليم الله ما له ذنب. إكرام الميت دفنه يا مختار، وهذا الرجل ما بيستحق منكم إلا الإكرام. مزبوط، بس إخواته الكلاب هن السبب. يا أبو وضاح، خود مني ولا تصدق، جماعتنا مو هن اللي قتلوا أبو أدهم. شو عم تحكي يا فتحي؟ ولسه الأيام تثبت لك كلامي. مشان كرامتكم وكرامة الميت رح نخليكم تاخدوه، بس إلا ما نلتقى مرة تانية يا مختار. خدوه. يلا يا رجال عياش، يلا تفضلوا. لا تنسى يا مختار انه نحن في الشهر الفضيل. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. مبارك عليكم الشهر. يا عباد الله، وحدوا الله. فاز ونجا من وحد الله.